بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل لا تحرك به لسانك
بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره لا كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ
أيحسب الإنسان أن يترك سدى أيحسب الإنسان أن يترك سدى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى أيحسب